السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي اعادة تدوير لأنينة بلاستيك فارغة. رح نتابع مع بعض كيف رح نعملها، ويا رب تعجبكم. يلا فينا نتابع شو رح نعمل. طبعا انا جبت كرتونة، عملتها بشكل دائري اكبر من اسفل البطل. عملت دائرة تانية وفرغت من قلبها على مقاس البوتل. هلا رح بلزق هدول التنتين فوق بعض واستناهم لينشفوا ونشوف شو نبلش نساوي. نحط الغرة على مدارها، ولأنه قطعة الكرتون عندي كتير خفيفة فأنا رح أزود مقدار الغرة حتى تمسك بعضها بشكل يكون منيح. هلا لازم نحط لها اي شيء تقيل حتى تلزق مع بعض بشكل حلو. فانا مثل ما لكم شايفين انا حط عندي هالبلاطة هاي، هي خصوصية عاملتها مشان هيك وقت بدي اي شيء مباشرة بلزق وبحطها عليه. فرح بستناها لحتى تنشف ونرجع نشتغل الشيء الثاني. هلا بعد ما نشفت رح نسكر الأحرف تبعها كلياتها بالشريط اللاصق. هاي هيك صارت بعد ما نشفت. وهلا رح حاول اني ادهنها بدهان اسود بلاستيك.
وهلأ بعد ما دهنتها طالعت لكم اياها لبرا تشوفوا المناظر كيف صار البيت او الضيعة اللي قاعدين فيها، وبنفس الوقت صورها حتى تظهر كلياتها بشكلها الحلو. شايفين كيف؟ منظرها كتير حلو طالع. بعد ما كانت ابيض واسود صارت بهالوضع هاد. وهلأ راح اضمها لمشرفتنا منشان تضم لي اياها للمجموعة اللي عندها. نظرة بعيدة. اذا بستاهل منكم لايك وبستاهل منكم كومنت حلو، لا تبخلوا علي فيه. او كنتم مع ساكنة الجبل وفي رعاية الله.